السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد وشرح جديد. رجعنا لكم بعد وقت طويل، صراحة كنا مشغولين مع les rendez-vous، والحمد لله رجعنا لكم. اذا كما كنعرفوا، التحديث الجديد اللي وقع مؤخرا في ال BLS والبارحه بالضبط، اللي هو اذا توجهنا حاليا، عفوا، نتوجهوا BLS. كما كنشوفوا ال BLS، الموقع راه خدام عادي جدا. هذا الموقع اللي كنعرفوه حنا كاملين، الموقع خدام عادي، ما مسدود، ما موقف، ما والو. حنا غنديرو فحال اللي غادي نشدو rendez-vous، غنتوجهو ل create new account، نديرو حساب جديد. هنا الاخوان كما كنشوفوا، ملي نختاروا ال location او المدينة، ما غيعطيناش الدار البيضاء، ما يعطيناش كازابلانكا. اذا هنا اخوان شنو كنلاحظوا؟ كنلاحظوا بلي الكازا اللي كان فيها المشكل الاساسي اللي كيعانيو منه الناس ديال كازا بصفة عامه. الناس المسؤولين BLS شنو داروا؟ داروا site جديد مخصص فقط الناس ديال كازا. يعني كما كنشوف بزاف ديال الجروبات كيقولوا بلي BLS.com ما بقاش خدام، اللي هو هذا site خدام الاخوان، تقدر تدخل تشد rendez-vous ديالك عادي في الرباط، اكادير، ناظور، طنجة، تطوان، تقدر تدخل تشد rendez-vous ديالك عادي بدون اي مشاكل، ياك؟ بالنسبة للناس اللي باغيين يشدوا rendez-vous، حنا كنشدوا rendez-vous، مرحبا بكم، تواصلوا معنا في الانستغرام ومرحبا بالجميع. اذا كازا فين خداوها الاخوان؟ كازا داروها في الموقع ديال، داروا ليها site ديالها بوحدو اللي هو هذا blspinmorocco.net، داروا ليها ال site ديالها بوحدها. اذا هذا هو ال site جديد خاص بالناس ديال كازا فقط، كما كنأكد عليكم الناس ديال كازا فقط. المدن اخرين غتبقاو مع ال site ال BLS العادي اللي هو هذا، هذا خدام عادي جدا. اذا الناس كيسولوا كيفاش الطريقة غناخدو rendez-vous، شنو الحاجات اللي زادو، شنو الحاجات اللي حيدو داكشي. اذا هي واحد الطريقة، واحد الناحية يعني داروها زوينه، ولكن غيبقى نفس المشكل ديال الناس ما يقدروش يشدوا les rendez-vous، غادي يكون نفس الضغط اللي كاين هنا غادي يكون هنا نفس الشيء. اذا اول حاجة غنديروها نكليكيو في login هنا، غنهبطو لتحت، غنكليكيو new account او create an account. اوكي، هنا كيطلب لك الفوتو، غدير الفوتو ديالك هنا، غدير ال surname او اللقب، هنا غدير ال first name ديالك، الاسم الاول، هنا غدير الاصل ديالك، الاسم العائلي، هنا تاريخ ديال الازدياد ديالك، هنا رقم ديال جواز السفر. كما قلنا الاخوان، رقم جواز السفر، هنا تاريخ انشاء جواز السفر، هنا تاريخ الانتهاء ديال جواز السفر، هنا المدينة أو المنطقة اللي صوبتي فيها ال passeport، وهنا ال passport type، يعني واش passeport ordinaire. نديرو refresh باش يطلعو لنا هاد les options. هنا ما كيعطيناش لان الموقع مازال في الصيانه، مازال كيتيستيوه. هنا كتختار ال ordinaire، وهنا كما قلنا البلاصة ديال، هنا كتختار الدولة اللي هي المغرب، وهنا المدينة او المنطقة بحال مثلا المحمديه، وهنا ال country of residence المغرب طبعا، وهنا رقم الهاتف بدون الرمز الدولة اللي هو 212 بدون صفر، يعني غتبدا ب6 مثلا، 6 هكذا الى اخره. هنا كدير الايميل، هنا كتكليكي verify، كيوصلك ال password اللي غتدخل به بال compte ديالك. اذا حنا غنتوجهو ل login، غادي نقوم بادخال الحساب ديالي. هنا كيعطيك واحد الكابتشا، كنديرو هاد الارقام هادو اللي هنا كلهم، 649. طبعا كليكيو login، غندخلو الحساب ديالنا، غنشدو هاد ال message هذا. اوكي، اذا هنا في هاد الواجهة هادي شنو غنديرو؟ غنكليكيو في book new appointment هنا باش نحجزو الموعد ديالنا. هنا نهبطو لتحت، هنا كاين جوج الاختيارات، individuel وال famille. كما كنشوفوا هنا الاخوان، بزاف ديال الناس كيسولوا واش ما كاينش الفيزا، يعني nationale، عقد العمل، التجمع الى اخره، لان الموقع مازال ما كملش، الموقع مازال تحت الصيانه، يعني مازال ما كملوش. هنا كما كنشوفوا كاين مشكل في ال site حاليا، نديرو refresh عاود. المهم هنا كتختار المدينة كازابلانكا، هنا غتلقى المدن اخرين ولكن ما يخدموش معاك. هنا تختار كازابلانكا، هنا تختار ال appointment category، وهنا تختار التاريخ. هنا غتلقى المواعيد اللي حالين يكونوا بالخضر، وهنا التوقيت الساعة. هنا كدير رقم الهاتف ديالك، يمكن لك تبدل رقم الهاتف، كتكليكي كيصيفطوا لك ال OTP فحال الموقع ديال ال VLS الاول، يعني كيصيفطوا لك ال message للتليفون ديالك و message الايميل ديالك. هنا كيطلبوا لك الصورة ديالك، هاد الصورة ضروري، المهم كيطلبوا لك الصورة ديالك، كتقوم بالرفع ديالها، كيدوزوك مثلا كاين l'option الاخرى، يعني هادشي ما كيوقفش هنا، هادشي كيدوزك واحد ال page ديال الفيديو، يعني كيفتحوا لك الكاميرا. انت مثلا اذا كنتي connecté بالتليفون كيفتحوا لك الكاميرا ديال التليفون، ولا انت مكونيكتي بال PC، باش كيتاكدوا من الملامح ديال وجهك بلي انت هو الشخص اللي كاين في الصورة، يعني الشخص اللي كاين في الصورة والشخص اللي باغي ياخذ ال passeport، وكيدوزك ال page ديال ال paiement. صافي، هاد الطريقة اللي كاينه الاخوان، وهذه بالنسبة كيفاش تشد rendez-vous في ال site الجديد. هنا كتلقى les rendez-vous ديالك، management my appointment، الا كنتي خديتي شي rendez-vous كتلقاه هنا، كتلقاه في هاد البلاصة هادي. اذا الاخوان هذه بالنسبة المهم اذا بغيتي تكونتاكتيهم، هنا عندهم واحد doorstep service، هذا فحال الشغل ديال نقولوا مثلا فحال الشغل ديال service à domicile كنظن. المهم كيعطيك هنا عاود تعمر الاسم ديالك، الاسم الاول، الاسم العائلي، الايميل، رقم الهاتف والمدينة، وكتكليكي على vérifier. هذه بالنسبة لل doorstep service. هنا كما كنشوفوا Schengen visa، وهنا national visa. National visa الاخوان كنظن هي اللي كتشد فيها المواعيد ديال عقد العمل، المهم عقد العمل وداكشي. حنا غادي نشوفوا لان ال site مازال كما كنشوفوا error، هنا ال site مازال ما مكملش، مازال ما مصاوبش مزيان. يعني باقي خصو الخدمة. صافي يا اخوان هادشي اللي كاين. هاد القضية داروها مزيانه وماشي مزيانه صراحة، يعني عندها سلبيات وعندها ايجابيات. المهم هادي بالنسبة للاخوان ال site الجديد هو هذا، كما شرحت لكم التفاصيل كيفاش تسجلوا كيفاش تاخذوا rendez-vous. وهنا ال site العادي هذا خدام، هذا كيبقى عادي خدام جدا بدون اي مشاكل. المشكل اللي كان كيواجهو الناس هو الناس ديال كازا بالضبط، وحتى المدن اخرين. وانا كنقول كاين واحد الاحتمال اللي يقدروا يقلبوا حتى المدن اخرين يدوزوا من هذا ال site هذا، لان دابا حاليا ما كاين حتى شي معلومة كتاكد. وكما غنشوفوا دابا مثلا ملي غادي ندخلوا لل site غادي يعطينا واحد، بحال نقولوا غادي يعطينا واحد ال message هنا هو هذا، ولا هنا في ال site ديال BLS غادي تشوفوا دابا هنا كيعطيك هذا ال message هنا. هنا جميع المعلومات حول ال mise à jour وداكشي كامل. ها هو انا كيقول لك الا بغيتي مثلا تشد rendez-vous ديال كازابلانكا توجه لهذا الرابط هذا كازابلانكا centre، غتكليكي فيه غادي يصيفطك لل site الجديد اللي هو هذا. شفتوا؟ اذا هذا خاص حاليا بالناس ديال كازابلانكا اللي بغاو المواعيد ديال كازابلانكا. المدن الاخرى كيبقى BLS Morocco .com، BLS Spain Maroc .com هو اللي خدام في المدن الاخرى، يعني هو هذا. اذا هنا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو، وهذه المعلومات حاولت نختصر لكم، بالنسبة للاخوان، الناس اللي بغا يستافدوا من السكريبت توجهوا عندنا الانستغرام، سكريبت ديال BLS و TLS باثمنه جد مناسبة الاخوان، ونتمنى تكونوا استفدتوا. طبعا تلقاو فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم.